السلام عليكم متتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. المهم اليوم خرجنا، واخا صورت الفيديو قبل. المهم اليوم خرجنا مشينا درنا هذا مشيت مع الدراري، واخا كبار مشاو يلعبوا، ديتهم لعبتهم. واش لعبتكم ولا لعبتوا راسكم؟ سير. المهم ما نعرف واش لعبتهم ولا لعبوا راسهم. المهم راهم لعبوا ودوزوا هاد العشية زوينة. ايوا هادشي اللي كاين، واللي عنده شي وليدات تهلا فيهم، وبالخصوص البنات. العيالات اللي عندها شي بنت ما تخليها محتاجه حتى لشي واحد، واخا تسمحي في راسك. لا ماشي داك الشيء. شتي بنتك الا خليتيها محتاجه غير ساندويش، واخا الله يجعل يكون غير ديال 7 دراهم، الا جا شي حد شراه لا راه غيولي احسن منك. من الاحسن نتينا غتسمحي في راسك وغتهلاي في بنتك. هذه نصيحة مني انا الام، وجربت وربيت وبنتي الحمد لله. جربت الترابي بنتي الحمد لله، ما عمري ما عقلت على راسي نسمح في راسي ونشري لها هي، لا هي ولا خوها اللي دابا راها كبيرة تبارك الله ما شاء الله. ورديتها اليوم قالت لكم شحال هذه ما لعبنا ملي كنا صغار، قلت لهم يلا نمشيو، يلا تمشيو تلعبوا. ديتهم الالعاب لعبوا ركبوا، المهم تساراو داروا ما بغاو. عاد جينا بحالنا، عاد جينا لدارنا. علاش؟ اللهم نمشيو انا وياها ولا تمشي هي وشي وحده ولا شي واحد ولا تشوفوا حتى البنات راه ما مزيانينش، ماشي ضروري غير الدراري، حتى البنات راه كاينين البنات اللي ما مزيانينش. من الاحسن الام تصاحبي هي وبنتها. انا بعدا كنصيحه مني كأم، صاحبي مع بنتك وخرجي معاها وتهلاي فيها وشري لها اللي بغات. مازال الولد واخا تنقصي له من هذا، الولد راه مع المدة غيكبر غيدير داكشي اللي بغا. البنت بالعكس، البنت كل ما كترديها عندك كتصاحبي معاها وكتشري لها اللي بغات وتخرجي معاها. والله الا كنت كنجر رجلي، اقسم بالله الا كنجر رجلي باش نخرج معاها. ودابا راها كبيرة والله لا خرجت بوحدها. دابا كنقول لها سير جيب غير الحاجة، كتقول لك لا. كنمشيو للباب ديال الحانوت كنقول لها دخلت تسخر، والله يلاه معايا ماما غير دخل معايا للحانوت. دابا هي راه هبطنا اليوم، مشينا تسارينا ومشينا تحركنا وهذا، ولكن باش يمشيو غير هي وخوها ما غتمشيش، ما عرفتش. المهم حتى مشينا بجوج، عاد مشاو عاد لعبوا وتساراو. ودابا نحط لكم الفيديو، غنحط لكم، المهم تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا صورتهم في الالعاب وفي داكشي وما كيلعبوا. انا غير غاده معاهم، انا ما كان قالوا لي كتخافي ياك؟ واش كنخاف؟ قالوا لك كتخاف داكشي باش ما كتبغيش ماما تركبي. انا ماشي قضية كنخاف، انا فاش كنت صغيرة مثلا با كنحب الملوك عندنا، كان داكشي زوين، كان با دائما كيدينا وكيركبنا وكيسارينا وكيشري لنا كلشي صراحة الله. والصراحة كان با كيدير المستحيل باش ما نبقاوش مخصوصين حتى من شي حاجة. ودابا انا بعدا بالنسبة ليا كندير داكشي اللي دار معنا با، كندير انا كثر مع ولادي وبالخصوص مع بنتي. انا صراحة الله الولد قد براسو، والبنت هي عاد خدمت هذا العام، عاد بدات كتقد براسها وعاد كبرات. المهم واخا هكاك صراحة الله كتخدم وعطياني carte guichet انا، وكتسولني شنو بغيتي. الا مشيت غير تسيري ولا كنت انا مسافرة ولا شي حاجة كتقول لي ماما شحال غناخذ، ماما شنو غادي ندير، ماما شنو غادي نطيب، ماما شنو. علاش؟ حيت بنتك كتصاحب معاها. ها هي غادي تجي وتقول لكم واش بصح ولا لا، راه ما كتعرف دير حتى السوق، ما تعرفش تمشي بوحدها، بصح ولا لا؟ عندها الحق. هي دابا والله الا دابا الحاجة التمر ما سولاتنيش ما تشريش، مشماش ما سولاتنيش ما تشريش، ولات ما عرفتش. وتا انا الا مشيت نشري شي حاجة نسولها، حيت علاش؟ انا ما عندي صاحبه، ما عندي صديقه، ما عندي حتى شي حد، ما كنتعامل حتى مع شي حد. علاش؟ ماشي حيت انا خايبة ولا هما خايبين، كيعجبني نبقى بوحدي، عايشين انا وبنتي بوحدنا. الا جا ولد وجا ما جاش، المهم حنا عايشين بخير والحمد لله. وانا كنصح الامهات كلهم وحتى الاباء، كنصحهم ولادهم ما يفرطوش فيهم، وبالخصوص البنات العيالات تصاحبوا مع بناتكم، ما تخليوهمش لشي وحده ولا لشي واحد غيضحك لك على بنتك بجوج دريال. حيت البنت بنت اليوم الا كانت مخصوصة غير من ساندويش، الا كانت بنتك مخصوصة غير من دانونه، نشريها لها واحدة اخرى كيكون احسن منك. هذه هي الحاجة الوحيدة اللي كنبغي نوصل دائما. بناتكم تهلاو فيهم، ما تخليهم ولادكم كاملين، ولكن بالخصوص البنت غير كدير 14 15 عام. انا بنتي لما كتعرضلاش للمدرسة كتقول لي ماما ما تعرضيليش للمدرسة، ماشي حشومه عليك؟ علاش ماما جيتيش؟ ماشي حشومه عليك؟ المهم الفيديو غادي يجيكم طويل المتتبعين ديالنا، ومازال غادي نعاود معكم هذا. تهلاو في راسكم وما تنساونيش ب les j'aime، وتبعوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا شنو انا كندير مع ولادي. تحية انا ولد تعاودوا يديروا واحد واحد وما يسويش احلى ناس الغربة التحية لأحلى حكيو احلى دريس مطويلي، التحية لأحلى سيدي وسيدي. لا على عطوني حبيت عطوني حبيت. هي كنت فيها انا وواحد النهار ودار، رجعت للدار ودار. ويلي ويلي كنطيح، ويلي انا كنشوف فيها كنطيح. Thank you.